السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم يا جماعة؟ إن شاء الله بخير. رجعت بفيديو جديد. الفيديو بيكون غير. يوم نزلت فيديو الهيدرز شريت الناس قالوا لي هالدبة إلكترونية. في واحد بس أتذكر، واحد أو اثنين قالوا كتاوت. وهذا الكتاوت أنا أفكر فيه من زمان، قبل ما أحط فيديو الهيدرز. وبس يكون هالفيديو عن الكتاوت نفس ما تشوفون. هاي هو الكتاوت. يعني ما أتذكر إن شفت أحد حاط على الدارسن كتاوت، فتقريبا بنكون أول ناس. زين، عاد ذي أفكر يعني إن براكبه عقب المنفول، عقب راس القزوز. أتوقع تعرفون المنفول اللي بيكون مكانه بالضبط. زين، هو البداية كنت براكبه ذي الصوب، بس عقب لما تذكرت إنه شل دبة تلوث، فأشوف إنها راكبة هني كان ذي البيب الجديد، أركب الكتاوت هني. زين، قبل ما أروح محل لحام أفهمكم شلون بالضبط. هو الحين خلينا نقول هاي القزوز، قزوز الوكالة. هاي الكتاوت بيكون راكب من ذي الصوب، نطلع بيب ذي الصوب يكون راكب فيه الكتاوت مع قزوز الوكالة، إنه عشان إذا بتبطل الكتاوت بيطلع الصوت من هنا فبيصير أقوى. حالته حالة الهيدرز، وإذا بتصكه خلاص يرجع وكالة، قزوز الوكالة. زين، عاد قبل كل شيء يعني اللي بيشتري كتاوت أو يفكر إنه يركب عقب، هاي لازم تايته. هاي ثلاث وحدات اثنين، لأن عادي يفصل عليك. مثلا وانت مراكبة في السيارة لا سمح الله يوم تلقى طايح، هاي إذا طاح مشكلة. إذا ذي طاح خلاص ما فايدة، تشتري لازم واحد جديد. وإذا طاح أصلا أنت ما بتدري إنه طاح إلا لأن يوم وطلعت تحت السيارة، ما في فايدة شي. بس هاي الوايرات اللي بتوصلهم من تحت السيارة لداخل، على حسب من وين تدخل واير، من أي مكان أنت تضبيطك حق الموضوع. وهاي الريموت عشان اوبن وكلوز تباطله وتسكه. والحلو فيه اللي انا اشوفه سفتي تبون الصراحة اكثر من الدابة الالكترونية، ان هاي يشتغل على شنو؟ يشتغل على مال الطفاية. اي حازة تبي تراكبها بتركبها هني وخلاص بتشغله وتباطله. اما لما تروح حق الدابة الالكترونية على بتري السيارة، فشوية احس انه مو بسفتي على بتري السيارة. اشوف هني احسن حق الطفاية. بس الحين خلينا نروح محل لحام، خليه يضبط البيب وان شاء الله تشوفون الشغل شلون. خليكم مع المقطع. الحين بس نبي نشيك نتاكد اذا شغال او لا. بس تشوفون هاي كلها الحين ركبتها. الحين هاي بطلناه، هاي كلوز. الحمد لله شغال. الحين بس بقى اللحام، ان شاء الله تسمعون الصوت. الحين خلصنا ذي القطعة اللي هي بتكون تركب على الكتاوت. هاي
بتكون شي. على الحين انا لحامها الريال انه عشان يسوي الفاتحة اللي في النص. الحين بس يقص هاللحام والتباطل تصير واحدة قدام واحدة ورا. اللي بيكون مثلا خلينا نقول هالزاوية زاوية البيب اللي بيكون في القزوز، وهالزاوية تكون زاوية شو اسمه العاكفة. تكون العاكفة تقريبا لهني يعني، ما بتكون طويلة، تكون قصيرة. الحين ان شاء الله برتب سالفة البيب. انا عند المحل الحين، خليكم مع الماء. फायदा नहीं है वो सब बनाओ بس ما تشوفون هاي خلصنا الحين. دقيقة خلص اصور من الصوب الثاني. هو البيب الاصلي مال الوكالة اصغر من بيب الكتاب. بيب الكتاب تابتن لو تنتبهون. زين هاي خلصناه الحين، بس بقى الوايرات. بس الحين برويكم الواير. اول ما لحمته لو تشوفون شوفوا شلون فرت الواير هني، لان يوم لحمته الله يسلمكم لحمته في مدينة حامد، عاد لو رديت البيت وذي الواير ذا هديته فبيطيح شي على الارض، فبيحك في الشارع وانا امشي، ففريته هني. والواير ما داخله من يعني دورت اكثر من مكان ما لقيت الا ذي المكان. عشان مكان لقيته اللي هو هني مكان البرغي. هني برغي السيت، بس اذا السيت سيت واحد سيت الوكالة ما في لنا ذي البرغي بيكون خالي. اشوف انه زين تدخلونه من ذي الصوب بعد. انا بخليه هني لان هاي المكان الحين نستعمله حق السيت حقنا ثابته، فبس مالي الا هني. هاي هو من داخل من تحت. من تحت لحظة. هاي مكانه من تحت، هاي اذا تشوفونه. بوصل واير وبرويكم شلون دخلت الواير. بس شو المشكلة كانت ان ذي الصوب اللي يمدي يدش من داخل البرغي، ان فتحة البرغي هاي صاير ضعيف لو تنتبهون. هاي يمدي يدش من هني. اما لو تبي تدخلون وينه، لو تبي تدخلون هاي ما بيمدي، صاير امتن فما يدش من الفاتحة. فلازم لما تدخلون الواير تدخلون اول شي من تحت، تبتدون تسحبونه عقب من داخل السيارة. زين الحين بقى اشبك الواير. برخي عليه شوي بس عشان ما يكون مسموت وايد. برخي عليه بس شوي وثابته في مكان عشان
لا سمح الله تباطأ ولا شيء ما يطيح يحك في الشوارع يعني. وصلت الواير الحين زين دي الصوب بعد وصلت الوايرات، وصلت كل شيء. رويتكم انا في البداية اللي هو هاي اللي تقدرون تقولون هو اهم شيء، بدون ولا شيء يكتمل. بس تبون صراحة الخاطر كان في البداية انه يكون داخل احسن، بس خلاص ما لنا الا هالمكان داخل فيه شوايد لازم تبعطل وذي ما يسوى. خلنا نشيك الحين اشتغل. خلنا نشيك الكتاوت قول او لا. شغل الحين بس اللي بقى شغل السيارة وتسمعون الصوت. ترى الحين لو تسمعون صوت وكالة عادي. بس الحين خلنا بس بشيك باطلة. ما شاء الله الصوت ممتاز. الحين بس خل اطلع من الفريج واشغله. هاي الحين خلاص بناته ما في صوت. لحظة سمعتوا صوت اللي تحسون فيه تنسيم؟ ما ادري وين بالضبط يعني. يبيله اطل واشيك اشوف ايش السوالفه. بس الحين المشكلة الاكزوز حار ما يمديك تطل يعني او تلامس. يا جماعة السبب من ان صوت التنسيم اللي هو بين الكتاوت والبيب لازم تحط شو اسمه جازجيت. اذا ما في جازجيت اتوقع الكل عارف الجازجيت اللي هو نفس الحديدة ضعيفة تكون تقريبا بين مثلا في الهيد بين الهيد وذي، انه عشان التنسيم ما يطلع هوا وذي. هاي اللي ناقص هو الجازجيت. بس الحين ابي افصل جازجيت على القطعة وبيروح التنسيم ان شاء الله. اعطوني رايكم في الصوت شلون حسيتوا؟ اوكي مو اوكي؟ الهدارزة احسن؟ الكتاوت استغفر الله الدبل الكترونية احسن؟ اعطوني رايكم. هل تحسون الصوت اوكي او مو اوكي ككتاوت او صوت انه مرتفع؟ انا اشوفه اوكي يعني كصوت. هو بس في التشغيله في البدايه بدون ريس صوت خفيف عادي ما له حس. لان تضغط الريس هني يصير في حس. لا تنسون اللايك والاشتراك. يلا في امان الله.